शोहरत याफ्ता कारी अल-मुकरी, मुझे इनसे बहुत प्यार है। बहुत खूबसूरत कुरान पढ़ते हैं। बहुत कम उम्री में मालिक कायनात ने बहुत बड़े एजाज़ से नवाजा है। मालिक कायनात इनके अमल में, उम्र में बरक़ात का नज़ूल फरमाए। कायद ज़िला खानेवाल की मौजूदगी में तशरीफ़ लाते हैं फ़ख्रुल आलमीन इस्लामिया, आलमी शोहरत याफ्ता कारी मोहम्मद उस्मान यूसुफ अश-शहाद हफ़ीज़हुल्लाह तआला। मुल्तमिस हूँ कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएं, मेरे और आपके क़ुलूब व अज़हान को कुरान की रोशनी से, कुरान की चाशनी से मुनव्वर फरमाएं। कारी मोहम्मद उस्मान यूसुफ अश-शहाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वतवक्कल अलल हय्यि अल्लज़ी ला यमूतु वसब्बिह बिहम्दिहि। वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही ख़बीरा। الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. وتوكل على الحي الذي لا يموت
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل له اسجدوا للرحمن قالوا وما أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن
الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وكان الله غفورا رحيما. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله